يا هيه، ليه الكبر والغطرسة ليه؟ قل لي وش اللي فيك زايد عن الناس؟ إن كانها بشت عن الكتف يا هيه، ترى المرأة معها عباية على الراس، وإن كانها منصب على الناس معليه، صدام عقب العز جروها الانجاس، وإن كانها بفلوس والجاه يشريه، قارون ربك خر سقفه على الساس، وإن كانها زين على الوجه محليه، الدود عقب الموت ما عنده إحساس، وإن كانها شيخة على ختم يقنيه، روح زمان السيف والرمح والطاس، الكبر لله والمخاليق ترجيه، ذرة صغيرة منه بالنار ينداس، إبليس كبره وش فعل به تواليه، وفرعون عقبه ذوقه ربك الكاس، ترى التواضع يرفع اللي يغطيه، هذا كلام اللي على الناس نبراس، هذا كلام اللي على الناس نبراس. كلمات الشاعر معجب الصقيري، إلقاء نواف العتيبي.